ماشي الحال. يا عم مكتئب العادة. يعني لو جاي قبل ب10 دقايق كنت شفت الهنا والسرور اللي أنا كنت فيه. كاين عندك من هون؟ طعم. وفوق كل غلاظته بدخن سيدرز، ببخ السيجارة بخ، بيعمل لك صداع نصفي مدى الحياة. ومعه توفيق، لا تزعل. يا مسكين جايبينك كتاف. صار له من هون من الصبح قاعد محلك على رغي وحكي. قال شو؟ والله ندمان لأنه لهلا ما توظفت. إن شاء الله عمره ما يتوظف. حلو حلو الحديث، معناها اجى مقتك مع اهلك بسيرة الوظيفة وطلع لعند اهلي يوزن علي. انا بس افهم مين مبرمجه لفواز شاكر انه اللي ما بيتوظف بيتحول لمنه تلقائيا. لك واللي بيفلجني انه يا ريت يروح يدرس او يتوظف، لا بس بيعلقك مع اهلك وبيعلقني مع اهلي وبيقضيها هو توفيق زيارات وسوالف. أقرف ثنائي بالعالم، أقرف ثنائي بالكون. وشو اخباره هداك الحيوان الثاني؟ مكانك راوح، إذا بتغيب عنه 100 سنة بضل نفس السيرة. ما راح موت لجيب موتور بطح. طيب فلنفترض ربح موتور بطح، ببطل عنده اي شيء يعمله بالحياه؟ روح اسأله. ها؟ أهلين، كيفك يا نوراس؟ ليه مرت عمو مشتاق لك، انت كيفك؟ بس لو إنه شاهين يحط عقله براسه ويتوظف كنت بألف خير. الله لا يذكرك بالخير يا منهل النكد، يا منهل المصايب. إذا هيك سيرة أنا رايح نعمل صرت أخلص أمورك والحبيب. تعال خذني معك. شو بدي خلص؟ ما عندي شيء خلصه. إنه ما عم تفكر تعمل أي شيء نافع بالحياة؟ ولا في أي نية لحتى باشر بأي شيء نافع، بس هيك بدي جاكر ابن عمك من هون. شرف قدامي.